نسيم أخدم فتاة إيرانية من مواليد سنة 1979 في طهران. لما وصلت لعمر ال 16 سنة قرر والدها إن هو يسافر لأمريكا، وهناك نسيم التحقت بالمدرسة بس ما قدرتش تتأقلم مع المجتمع الأمريكي، فبدأت تنعزل عن كل الناس. وهنا أنشأت قناة على اليوتيوب، وكان محتوى قناتها بيتكلم عن الأكل الصحي. بدأت قناتها في 2010 تحقق مشاهدات خيالية، والشهرة هنا أصابتها بالهوس. وفي 2017 بدأت مشاهدات القناة تقل تدريجيا. في 2018 تقدر تقول على ريتش القناة البقاء لله، فقررت تنتقم من موقع يوتيوب، فراحت اشترت مسدس عشان تنتقم، وذهبت للمبنى الرئيسي لموقع يوتيوب، وبدأت تطلق النار بشكل عشوائي تيخ تخ طخ، فأصابت 3 من الموظفين، وبعدها أطلقت النار على نفسها وماتت في الحال. شفتوا بقى قلة اللايكات والمشاهدات بتعمل ايه؟ تيخ تخ طخ.